ازيكم؟ النهارده هعمل معاكم بسبوسه ناجحه جدا. يعني هقول لكم ازاي تاخد نفس اللون بالظبط البسبوسه الجاهزه اللي احنا بنشتريها من المحلات وتكون طريه. يعني البسبوسه لو بتعملوها مش بتظبط معاكم بالطريقه دي هتطلع مظبوطه 100%، وهتكون طريه حتى لو قعدت تاني يوم هتكون طريه جدا. يلا بينا بسرعه نبدا في الوصفه. اول حاجه هنجهزها كوبايه الا ربع من السكر وربع كوبايه من الميه، هنسيبه مع نار هاديه لحد لما يتكرمل وياخد معانا اللون الحلو اللي انتوا شايفينه دوت. هنجيب كوبايه الا ربع من الزبده البلدي او من السمنه البلدي. لو ما عندناش سمنه هنضيف 120 جرام من الزبده بما يعادل كوبايه الا ربع من السمنه. بعد بقى ما نضيف الزبده، واهم حاجه في الخطوه ديت الزبده او السمنه اللي احنا هنستخدمها تكون نوعها حلو، عشان دي بتفرق جدا في نجاح البسبوسه، وبتفرق جدا ان هي تطلع طريه وتطلع كمان طعمها حلو. بعد بقى ما الزبده اللي احنا ضفناها ساحي كده تماما زي ما انتوا شايفين، هنبدا نضيف كوبايه الا ربع من الحليب. وهنا بقى هتلاقوا كده الكراميل فار معاكم، ما تقلقوش خالص، يعني بعد نص دقيقه هيرجع بالظبط لشكله الطبيعي. وهنا بقى ممكن تطفوا النار لحد بس لما السكر، لو حسيتوا مثلا اللبن هيفور او كده اطفوا النار لحد لما اللبن يهدى خالص. نبدا بقى نشغل النار تاني وهنضيف معلقتين كبار من القشطه البلدي او القشطه المعلبات. التركه دي يا جماعه بتديها كده طعم، بتنقل البسبوسه لطعم تاني خالص، بتكون طعمها بجد خطير. بعد بقى ما القشطه ساحت كده معانا هنسيب الكراميل يهدى كده على جنب شويه، وهنجيب 3 كوبايات من دقيق السميد وهي هنضيف عليهم، او دقيق البسبوسه، وهنضيف عليهم معلقه من البيكنج باودر ومعلقتين من الجوز هند، او ممكن نجيب كيس من البسبوسه الجاهزه هو اوريدي بيكون يعني بيضيف لها الاضافات ديت، بيكون فيها بيكنج باودر وبيكون فيها كمان جوز هند، فمش هنضيف عليه اي حاجه خالص. لكن لو هنجيب دقيق البسبوسه اللي هو من عند العطار او اللي هو الساده ما فيهوش اي حاجه خالص، هنضيف له معلقتين من الجوز الهند، وهنضيف له كمان معلقه صغيره من البيكنج باودر. طبعا بقى زي ما انتوا كده شايفين قبل ما تدخل الفرن واخده اللون الحلو جدا ديت. هنجيب بقى الصينيه اللي احنا نحط فيها البسبوسه، ندهنها زبده كويس جدا، يعني نغلفها كلها بالزبده. وبعد كده ننزل بالبسبوسه ونبدا بقى نضيف يعني اي نوع مكسرات عندنا. لو ما فيش اي نوع مكسرات مش مهم خالص، اصلا هي بتطلع طعمها حلو جدا بدون اي حاجه. بكون مسخنين الفرن قبلها على درجه حراره 180، هنسيبها 20 دقيقه. ما اول لما تاخد لون كده من الاطراف، يعني لونها يغمق شويه، اعرفوا ان هي كده استوت وتمام معانا. هقول لكم بقى ازاي هنعمل الشربات بتاع البسبوسه. هنجيب كوبايه من السكر، لان احنا اوريدي احنا حاطين في البسبوسه سكر، فمش عايزين نزود سكر اكتر من كده. بس انتوا لو عايزين بتحبوا السكر زياده شويه ممكن تضيفوا كوبايه ونص من السكر، بس انا بالنسبه لي كوبايه حلو جدا. كوبايه من السكر هنضيف عليهم كوبايتين من الميه ونص عصير ليمونه، نسيبهم بقى يغلوا كده غلوتين. وبعد كده نطفي النار عليها، ولازم الشربات يكون سخن والبسبوسه تكون سخنه. بصوا بقى واحنا بنحط الشربات بتاع البسبوسه بيشربها بسرعة جدا، ودي بقى من احدى الاسباب اللي هي تثبت لكم ان البسبوسة ناجحة. مع اول لما تضيفوا الشربات هتلاقوا البسبوسة شربت الشربات بسرعة جدا كده زي ما انتم شايفين. تسيبوها بقى، ممكن تغطوها وتسيبوها تبرد شوية، او ممكن تسيبوها لتاني يوم. بس احنا طبعا كنا مستعجلين عليها جدا. بس انا كل ما اقطع قطعة عشان عايزة اوريها لكم قد ايه طرية بالشوكة، مش عارفه خالص، كل ما اقطع قطعه الاقي حد خدها مني من كتر ما هي ريحتها بقى قلب البيت، طعمها حلو جدا طريه. انا سبت بقى لتاني يوم عشان اعرف اكمل لكم الفيديو. انا هنا كده مصوره الصبح بدري جدا في الشمس عشان اقول لكم بقى ازاي واحنا بنقطعها بالشوكه كده. بصوا يا جماعه طريه جدا. ضفت بقى كده حته قشطه، يا سلام بجد خطيره. جربوا الطريقه ديت واكتبوا لي في الكومنتات، واشوفكم في فيديو جديد، وباي باي.